محمد راضي الليلي، اللي كان مقدم ديال الأخبار تقريبا قبل سنة 2014. وكان جمعتنا واحد العلاقة ديال صداقة بحكم أنه الوقت اللي كان القناة الأولى كانت طرداتو من المهمة ديالو ولا من القناة. فاختار أنه يدير واحد مجموعة ديال اللقاءات تواصلية مع الناس، كيعرف بالقضية ديالو هذه. المهم انا في اطار الخدمه ديالي كصحفي، يعني في الاول ما كناش فاهمين الوضع كيفاش داير، لان المعلومات كانت قليله. ما كناش عارفين السيد الافكار ديالو والنوايا ديالو الخفيه، ما كناش عارفينها. ولكن من بعد غتتضح الامور. بطبيعه الحال انا كنت تواصلت معاه عبر الفيسبوك ديالو. تلاقينا اول مره باقي عاقل في سلا، اسمحوا لي نبدل البوزيسيون. تلاقينا في سلا وهضرنا وناقشنا الموضوع وداكشي. المهم السيد كيقول لك بان هاد الناس طردوني تاع السوفان وهادي، وبانهم ظلموني. وهو كيقول بان المديره ديالو في قسم الاخبار اللي هي السيده فاطمه البارودي، كيقول بانها كانت تتغير منه بحكم انه كان عنده ربما لغه ديال التواصل واعره، والسيد متمكن وكذا كذا كذا كذا. في حين ان الحقيقه اللي ما كيعرفوهاش الناس هو ان السيد كان كيقدم الاخبار بالمباشر. معناه يعني السيد ملي كتعطيه لونطين مباشره يقدر يدوز اي ميساج. الخطير في الامر ان هذا السيد هذا ربما الناس المسؤولين كما تنقولوا شموا له الريحه، شموا له الريحه بانه متواطئ مع البوليزاريو. ويعني من الخطوره في مكان انهم يعطيوه الديريكت. يعني الانسان يقدر في الديريكت مباشره يدوز لك اي ميساج، وديك الساعه باش يدوز ميساج في القناه العموميه الاولى في المغرب راه مساله صعيبه. الوغ شنو داروا لي هذا السيد؟ حطوه في قسم الاخبار، ولكن عطاوه التحرير بعدو على التلفاز، على البلاطو. يعني ما يقدمش اخبار، يولي عا يدير التحرير. مني عطاوه التحرير السيد جعر، ما بغاش، حيح، دار مجموعه من الاحتجاجات باش يرجع يقدم الاخبار. وبطبيعه الحال الناس راه فاهمه علاش حيدوه، ماشي حيدوه عبثا. حيدوه لانه كانوا عارفين بان السيد ربما في لحظه من اللحظات يقدر يدوز لك اي ميساج، وديك الساعه التبعات ديالو غتكون خطيره جدا. مني حطوه في قسم التحرير، يعني السيد جعر بدا كيدير شي حويجات باش انه يرجع يقدم الاخبار. مني ما بغاش يحمد الله، يعني يرجعوا للخدمه ديالو الاصليه، اللي حيت هو استاذ ديال التعليم الثانوي وكان خدام غير ديطاشي في القناه الاولى. دوك ردوا للتعليم. السيد ما قبلش، ما بغاش يرجع للتعليم. هنا بدات كتبان النوايا. انا شخصيا يعني ملي تلاقيت معاه شحال من مره، يعني كانت عندي معاه حوارات مصوره، ومن بعد خطرات كنا كنتلاقاو هكا بشكل عادي كاصدقاء. يعني السيد ديما مشكاك، كيهضر معاك وراد البال. وحتى في واحد الخطره باقي عاقل كان جا عندي السخيرات وصورت معاه واحد الحوار. وهنا باش تعرف الخبط ديال الانسان كيفاش داير. يعني صورت معنا بنيه حسنه باغي نساعدو، لان كان كيبان لي بانه مظلوم. فملي سالينا الحوار، يعني السيد ما تايقش، جا وخدا وطلب واحد السيد كان تما في قهوه، قال لي عافاك صورنا من هنا وصورنا من جميع الزوايا. ربما بغى ياخذ عليا بحال هكا لا دارعه، لا بحال ما انا ما لاحظتش الحوار ديالو ولا شي حاجه، غيبقى شاد عليا يقول لي مراش اشراه. ولا راك عارف الانسان يقدر يقول اي حاجه. ولكن السؤال اللي كان كيتبادر في الذهن ديالي انه السيد واحد 3 سنوات تقريبا ما كانش عنده راتب شهري، كان موقوف ليه الصالير ديالو حيت هو كان في التعليم ورفض انه يرجع للتعليم، فقطعوا ليه الصالير ديالو. الوغ السؤال اللي كان كيتبادر للذهن ديالي كيفاش هاد السيد ما عندوش صالير، ما عنده طوموبيل مرسيدس، واحد ماركه غاليه، كيتنقل في المغرب طول وعرض، كيدير لقاءات تواصليه وانا السلطه مخلياه. يعني ما منعوه ما حتى شي حاجه. واني باش تحرك بديك الطريقه يعني خاصك مصاريف. يعني الطوموبيل كتاكل الكاربيرون باش عايش، باش تقري وليداتك، عندك الطريطه ديال لابارتمون ديالك. يعني كاين بزاف ديال الحوايج. فهنا بديت كنشك بان السيد ماشي عادي. وحتى الطريقه كيفاش كيتعامل معاك ديما كما قلت لكم مشكاك، يعني كيتعامل معاك بحذر. فالسيد المهم انا كنقول مع راسي السيد راسل كاع الهيئات، الفرق البرلمانيه، الاحزاب، النقابات، حتى واحد موقف معاه، حتى واحد موقف معاه تما.
بديت كنقتنع بان السيد وراه شي سر. والسر اللي كاين يعني كما وصلني عن طريق بعض المصادر، هو ان السيد يعني شموا ليه الريحه بالعربيه تاع العرب، شموا ليه الريحه بان السيد ماشي طبيعي. السيد كيتعامل مع البوليزاريو، وكان من الخطوره في مكان انا كما قلت لكم انهم يخليوه في ذاك المنصب كمقدم الاخبار في 8 ونص اللي كدوز بشكل مباشر. فانسان عنده نوايا مبيته او لا عنده انتماءات غير معلنه مع بوليزاريو، فكان طبيعي انه يقدر في لحظه من اللحظات يدوز لك اي ميساج، وتما تكون ورطه كبيره ديال البلاد. فانا صراحه ملي مشى هو لفرنسا بدا انا انفو عرفت بانه بعدا بانه انفصالي بلوكيتو سير بلاص، ما بقاش عندي به حتى شي علاقه ولا شي اتصال ولا حتى شي حاجه. لكن ملي مشى فرنسا بدات كتبان النوايا ديالو، بدا في التصعيد ديالو بشويه بشويه حتى خرج لها نيشان، ولا السيد ولا كيدعم بوليزاريو ولا كيساندهم ولا كيروج الافكار ديالهم وهذه. ف انا صراحه اتصلت مباشره من مور داكشي، اتصلت بفاطمه البارودي واعتذرت ليها، قلت لها ودي سمح لي بزاف انا ما كنتش عارف هذا الشيء هذا. فبقات كتضحك، يعني صافي ديك الضحكه راه قالت لي هانيه، ولكن كان الانسان خصو يعرف شنو واقع. ميساج صغيور ولكن فيه بزاف الحوايج. دونك الناس ما كيلعبوش، الناس شموا الريحه ديال هذا السيد، شموا ريحه الخيانه ديالو للوطن ديالو. فانا ما كنعتقدش بان البوليزاريو غيكونوا اغبياء، لانه عارفين بان الليلي خان بلادو من اجل ماذا؟ من اجل الدراهم ربما كان كيعطيو ليه. فهم براسهم ما عمرهم غيتيقوا فيه. هذه غناخذوها باليقين التام. عارفينه كما خان بلادو يقدر يخونهم حتى هما في اي لحظه. دونك الليلي اليوم كيلقى راسو بحال شي لقيط في شوارع فرنسا. انا كنتاسف على اي لحظه جمعتني به كصديق سابق، ولا يشرفني حاليا ان يكون صاحبي، لان المشكله الليلي اللي كان عنده مشكل مع اداره. انك تبيع بلادك على وداش، على ود انك عندك مشكل مع القناه الاولى ولا مع اداره ديال التعليم، تبيع بلادك ما يمكنش. فانا كنستحضر واحد الكلمه كان قالها لي السي عبد الكريم بونمر اللي هو مستشار برلماني سابق في واحد الحوار كنت جريته مع هذه شي 3 ايام، وعطاني واحد النموذج واعر صراحه. نقدروا نختلفوا معاه ولكن كيبقى نموذج واعر، هو ديال الزميل حميد مهداوي. حميد مهداوي تسجل 3 سنين، نقدروا نقولوا فيها شويه ديال الظلم، لان ربما الاحداث ولا السياق كيفاش تسجن كان فيها بزاف ما يتقال، ولكن مع ذلك مهداوي ما خرجش ومشى مع انفصاليين ولا مشى، بالعكس باقي دابا كيدافع على بلادو وطني ربما اكثر من بزاف ديال المسؤولين. الطريقه باش كيدافع على بلادو ماشي قال هذا سجنوني راه غادي نمشي انا نخرج ونولي مع الانفصاليين ولا نمشي مع ما عرفت شنو. السيد باقي متشبه بمغربيته بوطنيته، وزعما صراحه انا كنقول ليه شابو، لان داك الراجل ما تبدلش. ماشي بحال بزاف ديال الخونه اللي على ود سبب بسيط كتلقى بها بلاد على قدها. والخونه ماشي بالضروره انهم يمشي مع البوليزاريو ولا يمشي مع شي جهه. راه كاين خونه هنا، مسؤولين خونه هنا في البلاد كيخونوا بلادهم. هذا كنهضروا على المسؤولين الفاسدين اللي كياكلوا رزق المغاربه واللي كيضربوا الصفقات لصالحهم في الحسابات ديالهم. هذوك هما راه كنعتبرهم انا خونه للوطن. انا اي مسؤول كيخون الثقه ديال الملك وديال الشعب وديال القسم اللي ربما كيأديه، فهو خائن للوطن. ماشي عير الليلي، ولا كاين بزاف منهم عير كل واحد بالطريقه ديال الخيانه ديالو. هذاك الليلي كشف عليها وخرج لها بشكل مباشر وقال انا خائن للمغرب. وكاينين مسؤولين حتى هما خونه اللي ما كيصونوش الثقه اللي كتعطاهم، وكيخدموا المصالح ديالهم الخاصه اكثر ما كيخدموا المصالح ديال المواطنين ديال البلاد. المهم هذا بين قوسين وصافي. ف دازت ايام والحقيقه بدات كتبان. يعني انسان كيخرج دابا بشكل مباشر وكينسى بانه واحد النهار صرح ولا واحد النهار كان كيقدم نشاط اخبار وكيقول الصحراء مغربيه، ودابا بكل وقاحه كتخرج وكتقول لهم دولة الاحتلال وداك الشيء. شوف، انسان يحترم على المواقف ديالو. الا قلتي واحد الكلمه ديما نفكر الماضي، شنو كنت نقول من قبل وشنو ودابا كنقول. يعني انت عام مع راسك، عام مع القرار ديال نفسك. ملي كتحط راسك في المخده السي الليلي شنو كتقول؟
كتقول انا على حق، عارف راسك كتخربق، وعارف راسك بانك خائن وغتموت موته ديال شي كلب ولا ديال شي حمار حاشاكم، بدون قيمه، بدون. وتفكر مزيان هاد الميساج هذا اللي وصلك، انا عارفه غيوصلك. تفكر مزيان بان الخائن سيرفض التاريخ الى مزبله التاريخ. قال على مزيان: سيرفض التاريخ الى مزبله التاريخ. حيت انت في اخر المطاف غتموت كلاقيط في شوارع فرنسا، اليوم ولا غدا ولا بعدو واحد النهار غتقول اشنو درت، وغتخلي هادشي اللي درتي وصمة عار في الجبين ديال ديال كل واحد كيحمل اسم الليلي، واخا هما ابرياء من داكشي اللي درتي. واي واحد، يعني اي واحد على الشاكله ديال الليلي، راه انا بالنسبه لي راه جريمه كبيره لا تغتفر انك تخون بلادك على وداش، على ود مشكله عندك مع قناه الاولى ولا مع شي اداره كما ما تكون. دونك حاولت نهضر شويه على جانب من القصه اللي، ولا ديال الاحداث اللي جمعتني مع الراد الليلي خائن وطني. نتمنى ان الميساج يوصل بان البلاد فوق اي واحد وفوق كل اعتبار. المغرب راه حب الانتماء، الوطن ديالنا، التراب ديالنا اللي تربينا فيه. نقدروا نختلفوا مع بزاف د الحويجات اللي كنعيشوها، المشاكل اللي كنعيشوها. سي فري كاين مشاكل على مستوى الادارات، على الفساد، كاين بزاف د الحويجات ما يتقالوا، ولكن هذا لا يعني ان الانسان يخون بلاده. لان كيخون، انا بالنسبه لي اللي كيخون بلاده بحال كيخون امه، بحال ان الوطن ديالك خ... تقدر يقع لك اي مشكل كما بغى يكون، ولكن باش تبيع بلادك اصاحبي راه ما يمكنش. هاد ما يقبلها حتى شي واحد. حنا كنشوفوا دابا غير لعبه ديال الكره، يعني نهضروا على زياش مثلا. زياش في هولندا الناس نوضت قيام على ودو، لانه كانوا باغيين يلعب مع المنتخب الهولندي، والسيد رفض، قال لهم لا، غنلعب مع بلادي. ومنه عادات ديال اللعابه المغاربه اللي تربوا برا بثقافه غربيه وكلشي، ومع ذلك باقيين متشبتين بلادهم. والامثله والنماذج كثيره ديال المغاربه اللي عايشين في اوروبا وعايشين في امريكا واللي عايشين في كندا، ولكن باقي الارتباط الوجداني مع الوطن ديالهم. هذا هو قمه الوفاء اللي كنهضروا عليه. اما واحد غيبيع بلاده، عائلته، خوته، غيبيعهم كلهم على ود دراهم، حشومه حشومه. وانا بهذه المناسبه تنقول بانني ندمت على كل لحظه جمعتني مع الليلي، وندمت على اي كلمه قلتها في حقه تضامنا معه. وكنعتذر كما قلت قبيله، كنعتذر لاي واحد يعني قصته بالمقالات اللي كنت نكتب على الليلي، وتنقول بانه خائن خائن خائن.